السلام عليكم. اليوم يا اخوان بدنا نشرح لكم عن الحساسية. يا اخوان صلوا على النبي. اول اشي شو بتاخذوا؟ scope 4، scope 3، scope holo. بتاخذوا شو؟ بتاخذوا، لا فكوكم من هوفل، بتاخذوا شو؟ لا بديش العب بالكام. M7، M7 وين M4؟ شو بتلعب تاني؟ العب. I got supplies. صلوا على النبي كمان مرة ثانية، أحلى شيء صلاة على النبي. طلعوا يا اخوان، ها ها طلعوا، طلع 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 طلع. انا شوف ال aim كيف عندي، ها ها شايفوا كيف؟ شايفين كيف؟ دائما خلي ال aim على الراس. شو بتسوي؟ فوت هيك، بتصلي على النبي، فوت هيك، بعدين وين بتروح؟ دقيقة شوي بس، دقيقة. وين بتروح؟ على شو؟ على الحسية ولا شو؟ دقيقة، وين بتفوت؟ هيك، ايوه انا حاط كل سلاح له. شو شو هاي؟ هاي الكاميرا، وين الكاميرا؟ دقيقة دقيقة دقيقة. حسيت شو هاي؟ حسيت التصويب بالمنظار. شو هاي؟ خلص علق التصويب بالمنظار، انزل تحت، حسيت الجيروسكوب، علي علي، خلاص طلع طلع. هسه ال aim سم. ها مش عاجبني، مش عاجبني اصلا، بس يلا. ليش ليش؟ طلع. حسيت الكاميرا، ال M4، الكاميرا ثلاث اربع حبات. انزل تحت، حسيت التصويب بالمنظار، علي هاي، حسيت الجيروسكوب، علي. ها ايوه، انا scope الثلاث عندي ثابت. طلعوا طلعوا كيف؟ طلع. هسه شو؟ هسه ال M7 هذا شو؟ طلع. سوي وين؟ فوت هيك حسية، فوت هيك M7 هيا. حسيت الكاميرا بدون منظار، منظار بدون منظار، بدون منظار. حسيت علي scope 4 وينه؟ هيو علي. تنزل تحت. شو هاي؟ بنكتشف يا اخوان معكم نقطة تحت الاهداف والهمام والتصويب 3 من والمصوبات وايدي والمنظار من علي عادي، اضرب اي شيء. شو هاي؟ حسيت الجيروسكوب، خليه طلع. مش ثابت صح؟ تقعد قبل ما تطوح. إيه. ها. بس تمام هيك يا اخوان، بس تحملونا عشان النت يا اخوان عادي. طلع scope. طلعوا يا اخوان، طلعوا ال aim سم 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 يا اخوان، سم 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 يا اخوان، والله سم يا اخوان. بعدين شو بتسوي؟ الحسية شو هذا؟ بتلعب بهاي حسية الكاميرا، الجيروسكوب بدون، بتلعب بحبتين ثلاثة زي هيك بس يا اخوان، وبس يا اخوان. الله يعطيكم الف عافية. سلام.